المحضر ده اتقفل رسميا، بس الحقيقة لسه مفتوحة. الساعة كانت 9:12 صباحا، وقت الذروة اللي بيخلي الاسم شبه محطة، والناس داخلة طالعة زي موجة. عمر الصاوي كان واقف عند الشباك الزجاجي بيبص على طابور الشكاوى، وبالعين اللي بتلقط التفاصيل قبل الكلام. أمين الشرطة شريف قرب وقال: يا فندم، عندنا حاجة غريبة. عمر قال له: قول. شريف قال له: المكالمة دي اتسجلت على السنترال، بس مفيش بلاغ اتفتح. عمر خد الورقة. رقم المتصل غير معروف. وقت المكالمة 3:04 فجرا، ومكتوب سطر صغير: استغاثة، أنثى، جملة أخيرة غير مكتملة. عمر رفع عينه: يعني إيه غير مكتملة؟ شريف قال له: بتقول لو سمحتوا هو هنا، وبعدين الصوت اختفى. المفروض مكالمة زي دي تفتح بلاغ تلقائي، يتاخد عنوان، يتحرك دورية، يتوثق، لكن على الكمبيوتر لا شيء. عمر قال بهدوء: هات التسجيل. التسجيل طلع صوت ست، مش بتصرخ، بتتكلم بسرعة وهي بتحاول تفضل هادية. ألو، لو سمحتوا، أنا مش عارف أشرح بسرعة، بس هو هنا، هو هنا في البيت، ومش المفروض يكون هنا، لو سمحتوا. وبعدين سكون. مش سكون قفل تليفون، سكون زي اللي بيجي لما حد يحط إيده على الميكروفون. عمر وقف ثانية. هو هنا. مين هو؟ الأخطر. ليه المكالمة اتحذفت من نظام البلاغات؟ أول خطوة عند عمر دايما يرجع المكالمة الواقع. طلب من شريف يطلع بيانات السنترال، مكان برج الاتصال وقت المكالمة، طلع نطاق في الدقي. عمر اتحرك فورا. العنوان اللي حدده شركة الاتصالات على رقم 1 اتصل فعلا في 3 و4. الرقم باسم نهى عين. العنوان عمارة قديمة في الدقي. طلعوا الدور الرابع. شريف خبط، محدش رد. الجيران قالوا نهى مسافرة من أسبوعين. عمر مرتاحش. طلب من البواب يفتح. الباب بمفتاح احتياطي، كان واخده من صاحبة الشقة علشان يطمن على الشقة وهي مسافرة. الشقة مرتبة زيادة عن اللازم. مفيش شنط سفر، مفيش أكل في التلاجة، مفيش فوضى. بس في الصالة على الترابيزة تليفون أرضي قديم. عمر قرب من التليفون، رفع السماعة. مفيش حرارة في الخط، وكأنه مفصول. شريف: طب المكالمة اتعملت إزاي؟ عمر: مش لازم من هنا، بس لازم في سبب. في أوضة النوم عمر لقى مفاجأة صغيرة. ورقة مطوية تحت المخدة، مكتوب عليها بقلم جاف: لو وصلتوه قولوا البلاغ ده عمره ما اتسجل، لأنه اتسجل في مكان تاني. تحت الجملة رمز بسيط، ختم دائري باهت، نفس شكل الختم اللي ظهر قبل كده في ملف 403، بس هنا كان من غير كلمة واضحة. عمر حس إن الخيط اللي بيجري وراه رجع يلمس القضية القديمة، بس الحلقة دي لازم تتقفل لوحدها. رجعوا القسم. عمر طلب يشوف سجل للحذف في النظام. مين حذف أثر المكالمة؟ اللوج بيقول الحذف تم من حساب مش موجود أصلا، يعني في صلاحية دخلت وحذفت وخرجت من السيستم بدون اسم. شريف قال ممكن يكون اختراق يا فندم. عمر: الاختراق بيترك أثر، إنما ده عامل نفسه طبيعي، كأنه له صلاحية خاصة. قرر يروح للطريقة القديمة بدل من الكمبيوتر، العامل البشري. سأل موظف السنترال اللي كان نوبتجي وقتها. الراجل قال: يا باشا، المكالمة دي سمعتها، بس بعد ما خلصت الشاشة عندي عملت ريستارت لوحدها، ولما رجعت كأن المكالمة ما حصلتش. عمر سأل: حد كان موجود غيرك؟ الراجل تردد. كان في راجل لابس جاكيت اسود، قال إنه من الإدارة، وقف ورايا دقيقة ومشي. جاكيت اسود، الوصف ده لوحده مش دليل، بس تزامنه مش بريء. عمر ما صدقش كلام الجيران، بدأ يدور ويتبع. حركة بطاقة نهى البنكية، آخر استخدام كان من يومين في صيدلية قريبة من بيتها. فرغ الكاميرات، لقى كاميرا الصيدلية أظهرت نهى داخلة وإشارب على راسها ووشها شاحب، يعني نهى موجودة.
بس بتستخبى. عمر راح للصيدلية، سأل الصيدلي. الصيدلي قال كانت مرعوبة؟ لا، كانت مركزة، كأنها بتعمل حاجة بسرعة وبتحاول ما تبصش حوالينها. عمر أخد العنوان. العلبة اللي اشترتها كانت دواء ضغط زائد شاش زائد مطهر. حد مريض ولا حد مصاب؟ رجع تاني لشقتها، لكن المرة دي لوحده، من غير دورية ومن غير ضجة. وقف قدام باب الشقة واستنى. بعد ساعة سمع مفتاح بيحاول يدخل، وبعدين سحب بسرعة. عمر فتح الباب فجأة، لقاها نهى اتجمدت. عمر قال بهدوء: أنا مش جاي أقبض عليكي، أنا جاي أفهم المكالمة. نهى بصت للأرض وقالت: هو كان هنا. عمر قال لها: مين؟ نهى: شخص بيظهر كأنه من جهة رسمية، بيقول إنه بيصحح أخطاء، وأنا اتخضيت واتصلت، بس المكالمة اختفت زي ما هو بيختفي. عمر سألها: عمل إيه؟ نهى: فتش في البيت ودور على حاجة، وبعدين كتب لي ورقة وقال لو رحت للشرطة تاني بلاغك مش هيتسجل. عمر سكت ثانية. ورقة إيه؟ نهى طلعت ورقة من درج المطبخ، كان مكتوب فيها: البلاغات مش دايما بتتبعت، أحيانا بتتسحب. وفي آخر الورقة نفس الختم الدائري لكنه أوضح، وفي النص رقم صغير: 403. نهى قالت: أنا معرفش 403 يعني إيه، بس حضرتك شكلك تعرف. عمر لأول مرة في الحلقة دي حس إنه مسك جسم الجريمة، شخص بيحذف البلافرت وبيظهر للناس كأنه إدارة، وبيخلي أي طلب نجدة يتحول لصمت. لكن القضية لازم تتقفل. مين الشخص ده؟ وإيه اللي كان بيدور عليه عند نهى؟ عمر قال لنهى: هنعمل بلاغ، بس بالطريقة اللي هو ما يعرفش يمنعها. خلاها تسجل إفادة مكتوبة بخط إيدها ومضاها، وختمها بختم القسم الفعلي. وبعدين عمل حاجة أذكى، اتفق مع نهى تبعت رسالة لنفس الرقم اللي اتصلت منه فجراً، حتى لو غير معروف. في طرق فنية لتتبع قناة الاتصال في السجلات الداخلية. رسالة تقول: أنا لقيت اللي كنت بتدور عليه. في نفس اليوم الساعة 3:04 فجراً، نفس توقيت المكالمة الأولى. عمر وشريف كانوا مستخبيين في الصالة. البيت ساكت، وبعدين سمعوا كليك خفيف من ناحية المدخل، كأن حد دخل بمفتاح نسخة. الباب اتفتح سنة، ودخل راجل بجاكيت اسود، مش بيجري، ما بيستخباش، ما بيخافش. عمر خرج له: مين حضرتك؟ الراجل وقف وبص لعمر نظرة ثابتة، وقال جملة واحدة: البلاغ ده كان لازم يفضل ما يتسبلش. وشريف اتحرك يقبض عليه، لكن الراجل رفع كارت صغير سريعاً: رقابة. الكارت كان شبه رسمي، بس لما عمر قرب اكتشف إن مفيش عليه اسم جهة حقيقية، مجرد شعار مطبوع وخلاص. عمر قال: انتهت اللعبة. الراجل حاول يهرب، لكن شريف سبقه وقفلوا الطريق. اتقبض عليه. في التحقيق الراجل اسمه الحقيقي طلع حسام، موظف IT سابق في شركة متعاقدة مع أنظمة تسجيل المكالمات. اتفصل من شغله بعد ما اكتشفوا إنه بيعمل أبواب خلفية، ثغرات في النظام يقدر يدخل من خلالها من غير ما حد يعرف. اعترف إنه كان بيحذف بلاغات لناس معينة مقابل فلوس، لكن عمر ركز على سؤال واحد: ليه نهى؟ حسام قال: نهى مش المقصودة، المقصود كان أخوها. طلع أخو نهى كان شاهد قديم في قضية كبيرة تخص الفندق، وكان سايب عندها ورقة تثبت تلاعب حصل زمان. عمر قفل المحضر. القضية اتحلت. إزاي البلاغ اتسحب؟ مين اللي سحبه؟ وليه؟ بعد ما خلص عمر رجع مكتبه، لقى ظرف بني صغير على الكرسي، نفس الختم الدائري. فتح الظرف، لقى ورقة واحدة مكتوب فيها: اللي بيحذف البلاغات بيكره الكاميرات. وختاما، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.